احسن وتبسم ورا شي تكريطه با جمال. شبدا بدا بدا. إلا لقاو البترول بعدا هاد الشعب عندنا بعدا حتى واحد ما غادي يبقى يخدم. علاش حتى واحد ما غادي يبقى يخدم؟ بين نديرو par exemple احتمال بحال السعودية. السعودية كاينه اليد العاملة ديما مطلوبه طول السنين، بغينا كوافور، بغينا شيفور، بغينا خدامه، بغينا قباص contrat. حنا غنوليو نديرو contrat، نوليو نصيفطوهم نعيطو على الشينوا، بعدا كيدخل عندنا بعدا الشينوا بزاف. حنا ما نبقاوش نخدمو، السميك دابا شحال واصل عندنا؟ قال لك غيطلعوا 3000 درهم، الساعة دايرة 2300 3000 درهم. وعرفتي الا خرج البترول السميك شحال غيولي؟ غادي يولي 2 مليون ولا 20000 درهم. هذه احسن حاجة زعما كلات. هذه الا ما بقيتيش تخدم، اما بغيتي تخدم غادي تخلص في 8 المليون وغادي يدور الكريدات، غادي يدور يطلعوا. شكون اللي باقي باغي يخدم؟ باقي يلقى شي مول الكروس غادي يبيع شي حاجة. انا مازال باقي نخدم لا كوافور هنايا، ما فهمتش. انا بعدا غادي نعيط على خدام من مصر ولا من الشينوا يجي يخدم لي، ما نبقاش نخدم انا. نديرو حتى حنا بحالهم الشاشيه والدوره. غتولي يولي المغرب البلاد اليد العاملة كلها برانيه، حتى واحد ما غيخدم. بحال هذاك انا كتلقى شي واحد داير رزاق، كيحصل شي واحد في السعودية، تلقى شي واحد داير رزاق دافع كروسه ديال ال dessert، ما كاينش. دابا السعودية شكون اللي هازها في اليد العاملة؟ الهند، مصر، الشينوا. كيخدموا فابور، شنو كيحولوا فلوسهم بالاضعاف. ولا شنو غادي يوقع لينا حتى حنا؟ هذا الحلم. ولكن الواقع حنا غادي نعيطوا على البوليس بعدا من الشينوا. حتى شي واحد خول شي بسطام ولا شي حاجة يبان بحال بريسلي، ما بقاش قدامو شدو، ما بقاوش يخدموا. هادشي راه باين، هادشي كاين استاذ ولا ما كاينش؟ كاين. هذا الحلم اخي جمال، ولكن الحقيقة هذه غتولي عندنا في البلاد زعما. ما كاينش. ايوا خويا الله يهديهم. البترول الا مشاو، ولكن غادي نلقاو بعدا واحد المشكل بعدا، غير ما يديرولوش ميسا عاوتاني. غير يجبدوا من البترول بعدا، خصهم يعيطوا على امريكان بعدا تخدم لهم بعدا شحال ديال الفلوس غادي تاخذ امريكان بالالات. وملي غادي يجبدوا البترول وغادي يبداو يعمروا في السيتيرنات، وخصنا ناخذوا فيه حقنا حنا ياك. خصنا ناخذوا حقنا، خصنا ما نبقاوش نخدموا، خصنا اول حاجة بعدا نديروا مظاهره. خصنا السميكه، ولا البترول شحال نبقاو نخدموا؟ خاص البترول يتباع عندنا ب 50 فرنك، خاص كلشي ديال الطوموبيلات essence، عادي ماريك سيري شي الطريق. المازوت ما بقاش. لا المازوت بقى تسخن، بقى ما بقاش عندنا وقت فين غتسخن، غتبقى شي الطوموبيل تتسخن شي شوية، عاد ما كاينش الوقت. ايوا خويا قالوا نصاب. الطيارات غادي يولي ديال المغرب ب l'essence، المطر راه تما essence، الطوموبيلات غادي يوليو essence، شكيطاتهم ما غاديش يبقاو يتباعوا واقيلا. الحراقه ما غيبقاوش يمشيو. لا ما غيبقاوش، وكاع اللي حارق كاع اللي حارق على ارض الوطن في اوروبا، الا سمع جديدة عطات البترول غيدخل وغادي يولي كلشي. بشحال هاد البارطومه هنايا ولا دايرة 200 هي باغية، كلشي غادي يسكن في الجديدة، حيت كاع اللي ساكن في الجديدة عنده واقيلا النصيب اكثر من حنا اللي في كازا في المدن الاخرين ياك. حيت حنا ملي كنشمو الريحة كنمشيو نوركو نغطسو. مصطفى اخويا فمك للسما. هي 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 ما كرهتيهاش ياك اخي؟ ما كرهتهاش، البلاد غير مزيان، غيوليو الناس يجيو لعندنا. الحراقه يجيو من برا. الحراقه، ودابا عوازه، ودابا عوازه داخلين هنايا، كلهم تيطلبوا عندنا تيسعاو ياك. وإلا دخل البترول راه غادي يجيو شحال الناس غادي يجي من كندا عندنا هنا. اش خصك تعرف هاد المسائل، راه عندنا البترول، راه كلشي غادي يتكب عندنا هنايا. انا مازال القضية لك وفر، انت مازال غتبقى تخدم، غتولي الطوموبيل 5000 درهم و 10 يطرو 5 دراهم. ولي عندك الكوافير ديالك حتى هي الصالون ديالك بدات سيدي علي. شنو هو سيدي علي؟ راه دايرة دابا 5 دراهم و50 فرنك، غتولي غلا من الماء، ولا غتولي غلا من البترول. دابا على الله. والتعاقل هذه الجميل ديال 30 درهم تولي غلا من البترول. واش فهمتي؟ ما كرهناش، راه هادشي اللي كاين.